أحسن الله إليكم. أخت تسأل، هي الآن في المستشفى لأنها مريضة وحامل، وعندما تسعل بشدة يخرج منها البول، فلكي تصلي تتوضأ عدة مرات، وهي تسأل الآن كيف تكون صلاتها؟ إن كان السعال مستمرا معها أو يأتيها فجأة ويؤدي إلى خروج البول لوجود الضغط على المثانة من الحمل، فهذه كمن به سلس البول. إذا دخل الوقت تتوضأ وتصلي، فإذا حصل لها هذا السعال وخرج شيء فإنه لا يضرها، بل تستمر في صلاتها، لأن هذا السعال الذي هو سبب خروج البول مستمر أو غير معلوم الوقت، فربما لو قطعت صلاته وذهبت وتوضأت ورجعت تفعل مرة أخرى، وهذا غالب، فيخرج منها البول، فتكون كمن به سلس البول والاستطلاق، تتوضأ عند دخول الوقت وتصلي، ولا يضرها لو حصل لها هذا وهي تصلي. أما إذا كان السعال قليلا ويأتي ثم ينقطع نصف ساعة أو نحو ذلك، بحيث تتمكن من أن تصلي تتوضأ وتصلي، وتعرف هذا من حالها أنها هي يأتيها السعال مثلا فتسعل ثم ينقطع ويبقى نصف ساعة ساعة إلا ربع، فهذه يجب عليها إذا كانت تصلي وجاءها السعال أن تقطع صلاتها إذا خرج البول، وتبقى حتى ينقطع السعال، ثم بعد ذلك تستنجي وتتوضأ وتصلي. نعم.